Bonjour chers élèves. Donc aujourd'hui on va étudier ensemble euh, ou bien on va analyser le premier chapitre de la boîte à merveilles. Donc حنا غادي نشوفوا بالنسبة للبروميير شابيتر هو طويل بزاف. حنا غادي نقسموه على دي زيكستري، كل اكستري غنديروا له تحليل، يعني غنقرا النص غنشرحوا الكلمات ومن بعد نديروا له لاناليز، يعني شنو اللي فهمتو منه وشنو ما فهمتوش منه. المهم غادي نبقاو نديروا تحليل ديال كل اكستري، شنو هو لو تيم اللي فيه، شنو هما لي بيرسوناج اللي فيه، شنو كان باغي يوصل لنا لو ناراتور، وندوزو ليكستري الثاني الثالث حتى نساليو لو بروميير شابيتر مع لي كيسيون اي لي ريبونس. Donc je vais commencer, je vais lire le soir quand tous dorment, les riches dans leur chaude couverture. يعني les riches هما الأغنياء. tous dorment، شكون هاد tous يعني كنقصدو بها les riches، هاد les riches هادو tous كلشي ناقص les riches et les pauvres. les riches dans leur chaude couverture, les pauvres sur les marches des boutiques ou sous les proches des palais. يعني ناعسين هما غير في لي مارش دي بوتيك، يعني غير في التروطوار، ناعسين غير على الارصفه ou bien وحده الديور. moi je n'adore pas. دونك هنا لو ناراتور كيهضر على راسو. moi je n'adore pas، انا لا انام، يعني كيبدا سهران. علاش؟ جو سونج ا ما سوليتود، كنفكر في الوحده ديالي. جو سونج هو كتفكر، ماشي غير فليشير، مي هذاك سونج اللي كتفكر بعمق، كتسها في التفكير. et j'en sens tout le poids. Ma solitude ne date pas d'hier. ما solitude ne date pas d'hier، c'est-à-dire ان الوحده ديالي ماشي من البارح، لا دات ديالها ماشي من البارح، يعني depuis qu'il était enfant هو كيعاني من la solitude. Donc ça c'est ce qui concerne le premier paragraphe. Deuxième, je vois au fond d'une impasse que le soleil ne visite jamais. يعني في العمق، au fond هو العمق، ملي كيكون شي درب ضيق السولي ما كتدخلش ليه. le soleil ne visite jamais. un petit garçon de 6 ans dressait un piège pour attraper un moineau. يعني attraper بغى يشد واحد لو موانو، attraper هي شد لو موانو، الموانو هو واحد طائر. mais le moineau ne vient jamais، ولكن هاد لو موانو هذا ما جاش. il désire tant ce petit moineau، يعني عنده الرغبه في هاد لو موانو، يعني ديزير عنده الرغبه باغي هاد لو موانو. علاش؟ il ne le mangera pas، il ne le mangera pas، il ne le martyrisera pas، ماشي باش ياكلو ولا يعذبو، mais il veut en faire son compagnon، بغا يديرو هو الرفيق ديالو. بما انه عايش لا سوليتود الوحده، كيقلب على داك الموانو يونسو. les pieds nus sur la terre humide، يعني رجلو حفيانين وغادي كيجري. il courut jusqu'au bout de la ruelle، يعني كيجري حتى الاخر ديال الدرب. علاش؟ pour pouvoir passer les ânes et revient s'asseoir sur le pas de la maison et attendre l'arrivée de moineau qui ne vient pas، كينتظر داك الوصول ديال الموانو اللي ما جاش. le soir il rentre le cœur gros et les yeux rougis، يعني les yeux rougis يعني حمر عامر، يعني كان كيبكي، يعني هو هاد لو موانو ما جاش، هو كان راغب فيه بشده، دونك يعني تأزم، يعني ولا triste، il se sent malheureux. balancer au bout de son petit bras un piège, etc. Donc maintenant je vais commencer l'analyse. دونك سي لا سيتوياسيون دو باساج. اول سؤال مهم كيتحط في الامتحان هي لا سيتوياسيون دو باساج. كيقولك سيتوي لو باساج، يعني هاد لو باساج اللي انت كتقراه هو لو شابيتر، وكنقسموه على دي باساج، يعني كناخذوا غير المقتطف الاول ديالو، يعني الفقره الاولى، حيت هو ما يمكنش في الامتحان يحط لك شابيتر كامل، كيعطيك واحد شويه منه. هذاك شويه منه كيقول لك سيتوي لو باساج، يعني هذا الباساج اللي كتقراه فين جا. سيتوي يعني كتعطيني الوضعيه ديالو فين جا. انت كتكون قاري مثلا لو بروميير شابيتر كامل، كيعطيك واحد الباراغراف منه كتعرف هذاك راه جا في بروميير شابيتر، يعني كتقول هذا راه جا في لو ديبي. بما ان انا هاد لا سيتوياسيون دو باساج عطيتكم فيها اكزامبل ديال ديال لو شابيتر كامل، يعني ماشي غير ديال الباساج، ديال الشابيتر كامل سيتوياسيون دو باساج. يعني نقولوا سو باساج se situer au début de roman autobiographique، في البدايه ديال الرومان اوتوبيوغرافيك. هذا لقينا هو البدايه، بدينا به. كتعطي بما ان يلاه البدايه كتعطي السميه ديال هاد الرومان لا بواط ميرفي دو سون écrivain احمد الصفراوي، الكاتب ديالها احمد الصفراوي.
écrite en 1952 يعني تكتبات في 1952 et publiée en 1954 يعني وتنشرات فوقاش تكتبات في 1952 ولكن الظهور ديالها ظهرات الناس فوقاش 1954. il s'agit de l'incipit يعني كتعطيني هاد التكست اللي قريتي ولا هاد الاكستري اللي قريتي علاش كيهضر. هو كيهضر لنا على البدايه il s'agit de l'incipit. كان في الشابيتر 2 غتقول راه جوست ابري مثلا الشابيتر الاول ولا il s'agit du chapitre 2 يعني كتحدد ليا فين جا. بما انه البدايه تقول هذا هو البدايه من بعد غادي نشوفوا كل شابيتر نعطيو لا سيتواسيون دو باساج ديالو. il s'agit de l'incipit où le narrateur évoque les souvenirs. le narrateur كيحكي لنا على les souvenirs على الذكريات. يعني انت ملي كتقرا ليكستري كتقول فين جا وعلاش كيهضر شنو هو السوجي ديالو شنو فيه شنو بغى يوصل لينا. يعني ضروري ماشي تقول هذا راه لو بوتا ميرفي هكذا كذا وتحبس نو. دونك il s'agit de l'incipit عرفتيه راه في البدايه يلا وعلاش كيهضر يعني تعطيني بحال تعطيني المضمون ديالو. دونك هنايا في لو بروميير شابيتر كامل ماشي غير في هذاك اللي قرينا ولكن كامل انا دايره لي زيكستري غنقراهم. عندنا لو ناراتور شنو بغى يورينا في هذا لو بروميير شابيتر يعني هذه هي لا سيتواسيون انيسيال البدايه. دونك الايفوك كيستحضر لينا ايفوك هي كيستحضر لي سوفينير دونفونس الذكريات ديال الطفوله ديالو. غنلقاو عاوتاني لي بيرسوناج برينسيبو يعني كيعطينا لي بيرسوناج الشخصيات الرئيسيه فين ساكنين لو كادر سباسيو طومبوريل يعني فين ساكنين وكل فامي شكون الاب اللي فيها فاش خدام الابن ديالو الزوجه يعني كيعرفنا يلا كيعطينا واحد تقديم. دونك هذه هي لا سيتواسيون دو باساج ديال لو بروميير شابيتر. Donc passons maintenant les premières lignes de roman sont écrites. Les premières lignes de roman sont écrites au présent. قال لك هذوك السطور الاولين ديال الرومان باش تكتبوا في البريزون يعني في الحاضر. عندنا كلشي مكتوب لنا في الحاضر. علاش هي القصه قديمه يعني السؤال اللي خصكم تطرحوه هو علاش هي القصه عندنا حنا قديمه وعلاش عندنا لي فيرب بريزون. هاد لو بريزون هذا قال لك سو بريزون دو لينونسياسيون هو ماشي بريزون ديال دابا ولكن هذا راهي بريزون دو لينونسياسيون كي ريفير او مومون ديكريتور سيتادير لو بريزون دو ناراسيون هو البريزون غير ديال الحكي. واحد السؤال مهم انا لو ناراتور ملي كيهضر بعد المره كيكون عندنا لو ناراتور ادولت شاب بعد المره كيحكي وهو اونفون يعني عندنا واحد لا ترانزيسيون كتجي سوبيت يعني ما غاديش تعرف ها هو ادولت ها هو اونفون. دونك كيفاش انت مثلا الاستاذ يعطيك باراغراف تحدد فين هي الباراغراف اللي فيها لونفون ادولت و لونفون بلوتو لو ناراتور ادولت ناراتور اونفون باش تعرف تميزهم بلو بريزون. نرجعوا لهنايا عندنا هنا لو بريزون هاي كنقول جو نو دور با عندنا لو بريزون je songe donc le présent. عندنا الكونجيغيزون في البريزون ملي كيكون عندنا البريزون يعني هو كيحكي وهو كبير. دونك هنا لو جو ici donc le jeu renvoie donc au narrateur adulte. Le jeu renvoie au narrateur adulte qui se sert de sentiments de solitude pour déclencher le récit. Et باش نبداو لينا هاد لو ريسي هادي باش بداها لينا pour déclencher le récit وبدا لينا بلي sentiments de solitude. Donc le narrateur adulte peut intervenir en exprimant ses réflexions, ses sentiments en utilisant le présent de l'énonciation, c'est-à-dire c'est le temps d'écriture, le وقت اللي هو de l'écriture qui كتب فيه. Donc le jeu ici désigne le narrateur adulte qu'on rencontre les commentaires هما كيبقى يكومونتي لنا هذاك الطفوله ديالو. Donc alors que les souvenirs ولكن ملي كيبدا يعاود لنا على les souvenirs évoqués dans le passage وفين كتلقاو جو تما راه عندنا لو ناراتور اونفون باش تعرفوا اونفون ملي عندنا لي فيرب مصرفين في لامبارفي. لو كان لامبارفي راه ناراتور اونفون لو بريزون ناراتور adulte. Donc concernant les questions quel est le sentiment principal évoqué dans cette partie يعني شنو هو الاحساس لو سنتيمون برينسيبال الاحساس الرئيسي اللي عندنا في هاد لا بروميير بارتي. دونك لو سنتيمون دو سوليتود كان كيعاود لنا على الوحده ديالو. relever le champ lexical relatif à ce sentiment يعني جبد لي الدليل شنو هو الحقل الدلالي ولا الكلمات اللي كتدل على ان لا سوليتود باش قال لنا je songe
à ma solitude. كنفكر في ma solitude. Ma solitude ne date pas d'hier. Donc هنا كيذكر لينا واحد les expressions qui renvoient à la solitude. Troisième question. Depuis quand le narrateur ressentit-il ce sentiment? من فوقاش هو كيحس بهذا le sentiment ديال la solitude. Et la justification. C'est-à-dire justifier votre réponse من شي سؤال من le texte. Par exemple, pardon, شي expression من texte. دونك فوقاش كيحس بلا سوليتود دوبوي كيل ايتي اونفون ملي كان طفل هو كيحس بلا سوليتود. باش عرفتي شنو هو الدليل؟ هو اللي عندنا في النص باش كانت عندنا مكتوبه ما سوليتود نو دات با ديير، يعني الوحده ديالي ماشي من البارح، نو دات با ديير، c'est-à-dire il nous justifie كيعطينا لا سوفرونس ديالو انه كان كيعاني دوبوي سون انفونس من الطفوله ديالو هو عايش لا سوليتود. Comment ce sentiment est-il vécu par le narrateur? هاد لو سونتيمون هذا ديال السوليتود كيفاش كنعيشو فيكو، يعني لو فير فيفر، كيفاش كنعيشو. كاين اللي كيعيش لا سوليتود وعاجباه، دونك هو بالنسبه لملي كان كيعاود لينا على سوليتود كيفاش كنعيشها. il souffre كان كيعاني. عطيني جوستيفيكاسيون من تكست تعليل هي باش قال جو نو دور با، يعني كيحس بالوحده كيبقى سهران. جو نو دور با. Question 5. Quelle interprétation donnez-vous à cette phrase? Une impasse que le soleil ne visite jamais. هاد la phrase عندنا في le texte. شنو هي l'interprétation اللي تعطيني ليها؟ شنو فهمتي منها؟ Donc أن une ruelle de l'ancienne Médina. 6. Que cherchait à attraper ce petit garçon? هذاك le petit garçon شنو كان باغي يشد؟ un moineau كان باغي يشد واحد الطائر. Pourquoi? علاش؟ Parce qu'il veut en faire son compagnon. كان بغاه يدير هو الرفيق ديالو. A-t-il réussi dans sa quête? واش هو شدو يعني نجح في هذاك لاكيت ديالو؟ نو ما شدوش. كومون سو سونتيتيل الوغ؟ ملي ما شدوش كيفاش حس؟ كومون سو سونتيتيل الوغ؟ كيفاش كان الاحساس ديالو؟ افيك لا جوستيفيكاسيون. دونك il se sentait triste كان كيحس براسو حزين. شنو هي الدليل من التكست؟ ايوا il rentre le cœur grand et les yeux rouges. باش قلت لكم عينو حمراء يعني باكي و le cœur grand. Question suivante. Quel est donc l'intérêt de ce souvenir? هاد لو سوفونير اللي كيذكر لينا هو ديال لونفونس، شنو هو الانتيغي ديالو بالنسبه لينا حنا؟ شنو هو الانتيغي؟ الانتيغي سيتادير لو رول. شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديال هاد السوفونير هذا سي بور جوستيفي كو لو سونتيمون دو سوليتود، باش يعلل لينا ان هاد السونتيمون دو سوليتود اي دو شاغران وديال الحزن نو دات با ديير، يعني دوبوي كيل ايتي اونفون، راه ماشي غير من البارح ولكن راه من شحال هادي. دونك هادشي اللي كاين عندنا بالنسبه l'évocation du souvenir. ملي كنهضر على سوليتود ندوزو دابا ليكستري نيميرو 2، يعني من صفحه 3 ل 6. هاد ليكستري هذا في شابيتر واحد، انا قسمناه باش كل واحد نهضروا عليه شنو المعلومات اللي عندنا فيه. دونك من هاد ليكستري كيبدا نو زابيتون دار شوافه لا ميزون دو لا فويونت، يعني هو ساكن في لا ميزون ديال لا فويونت. لا فويونت هي الشوافه. افيكتيفمون او ريد شوسي، هي ساكنه في الريد شوسي. ابيتي اون فويونت دو غروند ريبوتاسيون، يعني عندها واحد السمعه كبيره. دي كارتي لي بلي زيلواني دي فام. دونك هنايا نشوفوا في هاد الشابيتر هذا علاش كان كيهضر. اناليز. كانت عندنا لا بريزونطاسيون. اول حاجه عندنا في هذا الشابيتر هذا من صفحه 3 ل 6 لا بريزونطاسيون دو دار الشوافه. كيقدم لنا دار الشوافه، كيبريزونطي يعني شكون الناس اللي ساكنين فيها ياك. وبالنسبه لا بريزونطاسيون دو دار الشوافه كيف ما قال لو ناراتور كاينو عندنا لو ريد شوسي. دونك سيت ميزون habitée par plusieurs familles. هاد دار الشوافه ساكنين فيها بزاف لي فامي. دونك سو كومبوز، يعني مناش كتكون لينا هاد دار الشوافه؟ كتكون سو كومبوز هما هنايا دان ريد شوسي. كتكون لينا من ريد شوسي، عندك الطبقه اللي تحتاني في مرة يعني السفلي ريد شوسي. دونك شكون ساكن في هاد لو ريد شوسي؟ دونك ريزيرفي على فويونت. هاد لا فويونت هي اللي ساكنه لينا كنزه، يعني داك الشوافه هي اللي ساكنه لتحت، وهذا لو برينسيبال لوكاتير، يعني هي لا برينسيبال لوكاتير يعني ساكن رئيسي تما. Donc, il est basé essentiellement sur un rez-de-chaussée. Et le rez-de-chaussée, il était habité par la voyante Kenza. Donc, c'était la principale locataire. Et d'un premier étage. Et l'étage الأول شكون اللي ساكن فيه؟ رحمة, son mari et leur fille Zineb. Donc, habité d'un étage. Deuxième étage. La fille Zineb,
عندنا انه لو ناراتور هي كبر منه. دونك زينب اجي بلو دان an que le narrateur هي كبر منه بعام. et après et d'un deuxième étage et d'un deuxième étage. Donc هاد deuxième étage partagé. Deuxième étage la famille du narrateur partage هاد la famille du narrateur سيدي محمد الام ديالو sa mère son père partage le même étage avec la famille de فاطمه بزيويه. يعني هما بجوجهم ساكنين في deuxième étage يعني دار حدا دار. Donc la famille du narrateur partage le même étage avec la famille de Fatma Bziouia. Donc بالنسبة لهداك l'extrait قلنا غنشوفو التقسيم ديال دار شوافة لا ريبارتيسيون دو دار شوافة شفناها. غنشوفو دابا لي براتيك دو لا شوافة. هذاك الشوافة كان عندها واحد لي براتيك يعني شنو كانت كدير بما ان شوافة كانت كتجيب البخور كدير دونك شنو هما لي براتيك ديالها. غادي نلقاو في هذاك لو تيكست غادي تلقاو لا ديسكريبسيون دي ريتويل يعني هنايا عندنا لي براتيك دو لا شوافه شنو كانت كدير اي لا ديسكريبسيون دي ريتويل يعني الوصف ديال داك الطقوس لي ريتويل دو لا ميوزيك الطقوس ديال الموسيقى. كانت كتجيب قناوه هنايا عندنا هنا عندنا لا ديسكريبسيون دي ريتويل دو لا ميوزيك قناوه اورغانيزي اون فوا بار موا كانت كتنظم داك القناوه مره واحده في الشهر. Donc de la part de la voyante, narrateur il était attiré ou narrateur كان كيحكي لنا عليها parce qu'il était attiré par ce genre de musique. كان يعني هاد لو ريتويل كانوا كيجيو غرابين وهو كان ماتيري بزاف يعني عاقل عليهم في الطفوله ديالو كان عاقل على هاد الشيء. Donc c'est pour ça il a décrit ce genre de musique قناوه هذا كذا على القنبري. il a décrit aussi les habits كان كيوصف لنا حتى الحوايج شنو كانوا كيلبسوا لي زانستريمون شنو كانوا كيديروا الالوان اللي كانوا عندهم. دونك كانت عندنا واحد لا ديسكريبسيون ديال الطقوس ديال دار الشوافه. هذا هو دوزيام اكستري شنو كان فيه. اكستري نيميرو 3 على ايش كان كيهضر بدينا من جافي بوتيتر 6 ملي كانت عنده هو 6 ma mémoire était une cire fraîche et les moindres événements si gravés en images ineffaçables. هذاك لي زيماج صور ذكريات كدوز من قدامه ما ممسوحاش. هو عاقل على كل شيء. il me reste cet album pour égayer ma solitude يعني داك الالبوم ديال الذكريات بقى عاقل عليه. علاش pour égayer شنو هي égayer pour rendre يعني باش يرجعو فرحان pour égayer ma solitude pour me prouver à moi-même باش prouver يعني باش يعطيك دليل انه que je ne suis pas encore mort انه باقي حي. بما انه عايش وحيد ملي كيبقى يسترجع الذكريات على الاقل شويه كيرجع كيحس براسو راه مازال حي. à 16 ans j'étais seul ملي كانت عنده 6 سنين كان سول حيت هو لو فيس اونيك يعني الوالدين ديالو والدينو غير هو ما عندوش خوتو اللي يلعب معاهم. peut-être malheureux mais je n'avais aucun point de repère qui me permet d'appeler mon existence solitude ou malheur يعني عايشة على solitude والحزن malheur. je n'étais ni heureux ما كانش ني فرحان يعني ما فرحانش ni malheureux. j'étais un enfant seul هو كان طفل بوحدو. cela je le savais. point farouche de nature j'ébauchais de timides amitiés avec les bambins de l'école coranique mais leur durée fut brève يعني ما كانش كيتصاحب بزاف مع اصدقاء ديالو ديال ليكول كورانيك يعني ديك المدرسه ديال القران المسيد اللي كان كيمشي ليه. ليكول دونك نو habitons des univers différents حنا عايشين في واحد لي زونيفير ديفيرون يعني عايش هو مختلف العالم ديالو مختلف مع لي كامارات ديالو. هو عايش في لو موند ايماجينير كان كيعيش في دو موند يعني عنده واحد لا كاباسيتي انه يعيش لينا في دو موند لو موند ريال الحقيقي اي لو موند ايماجينير. جافي ان بونشون بور لو ريف هو كيقول انا متعلق بلو ريف يعني بالحلم. لو موند مو باريسي ان دومين فابيلو بالنسبه له هو العالم كان واحد المجال يعني فابيلو يعني فيه الغرابه فيه بزاف الحاجات. je désirais que l'invisible m'admet à participer à ce mystère. mes petits camarades de l'école se contentaient du visible يعني اصدقاء ديالو se contentaient au visible يعني هما عايشين في الفيزيبل الواقع كل داكشي اللي كيبان. surtout quand ce visible se concrétisait en يعني ملي كيكون داكشي عنده علاقه بالحلوه يعني المهم هما عايشين الطفوله ديالو. il aimait grignoter يعني كيجيو ينقزوا يلعبوا يعضوا يعني داكشي اللي كيديروه الاطفال ولكن هو ما كانش كيحس براسو انه بحالهم هو كان عايش في لو موند انفيزيبل.
Donc هنا نشوفوا les questions شنو فهمنا منهم. Dans cet extrait, par quel moyen le narrateur essayait-il d'apaiser ce sentiment douloureux؟ هذا الإحساس الأليم ديالو باش كان لو ناراتور كيحاول ابيزي يخفضو لينا باش كان شويه كيحاول ينقص من الحده ديال داك لا سوليتود. دونك لا ريبونس باش كان بار ليفوكاسيون دي سوفونير كان كينقص شويه من الالم ديالو ملي كان كيبقى يستحضر لنا لي سوفونير شويه كيعيش شويه كيرتاح على الاقل كيحس براسو قال لك موان سول ملي كيحس براسو موان سول دونك اي موان تريست. دونك لا جوستيفيكاسيون جوستيفي فوتر ريبونس هي ملي قال il me reste cet album يعني بقى له داك الالبوم ديال التصاور pour égayer ما solitude égayer c'est-à-dire rendre gay على الاقل يرجعو واحد شويه فرحان فرح من الوحده ديالو. دو كوا اي كونستيتوي الالبوم هذاك الالبوم اللي كان كيجبدو مناش كان مكون لينا كان مكون دي زيماج هذاك لي زيماج اللي كان كيذكرهم لينا. دونك دي زيماج كيفاش كانوا هاد لي زيماج دي زيماج ineffaçable. دونك دي زيماج ineffaçable يعني كان كي هذاك التصاور ما كانوش ممسوحين له من الذاكره يعني دي زيماج ineffaçable. Troisième question. Montrer que l'évocation des souvenirs بين أن هذا استحضار الذكريات est quelque chose très important pour le narrateur. أن هذه الذكريات بالنسبة للناراتور شي حاجة مهمة. دونك شنو باش قال لنا pour يعني بالنسبة له pour moi يعني الذكريات مهمة علاش هو قال لنا pour moi يعني بالنسبة له هو هاد الذكريات ou bien pour me prouver باش كيدل pour باش قالك على الاقل كنلقى راسي باقي عايش pour me prouver pour me prouver à moi-même pour me prouver à moi-même que je ne suis pas encore mort que je ne suis pas هذه هي لا جوستيفيكاسيون. هذيك الذكريات بالنسبه له انه على الاقل بعدا باقي عايش. À partir de ces extraits, quel indice permet de comprendre que ce livre est un récit autobiographique؟ شنو هما لي زانديس اللي يبينوا لنا بان هذا الشيء اللي كنقراو اوتوبيوغرافيك يعني سيره ذاتيه باينه. لومبلوا دو جو عندنا جو عندنا لومبلوا du jeu, du pronom je, l'évocation des souvenirs intimes, يعني عندنا les souvenirs, le récit هو عبارة عن souvenir, donc l'évocation des souvenirs intimes ou bien le récit. Donc l'évocation des souvenirs انتيم يعني كيستحضر لنا واحد الذكريات انتيم يعني قريبه ليه وي كوا انكور. دونك والعبارات اللي كان لي زيكسبرسيون دو سونتيمون باش كان كيعبر لنا على السونتيمون انه تريست انه مالوغو انه دونك لي زيكسبرسيون دي sentiments. Donc ça c'est la réponse. Pour quelle raison le narrateur enfant ملي كان لو ناراتور enfant قلت لكم في الاول لو ناراتور بارفو كيكون عندنا ادولت كبير مره enfant. دونك هنا pour quelle raison شنو هو السبب لو ناراتور enfant sentit-il ce sentiment علاش كان كيحس بهذا السونتيمون ديال سوليتود يعني شنو هو السبب parce que le narrateur يعني راه قلنا انه هو لو فيس اونيك ne parle jamais de ses frères ما كنهضرش على لي فرير ديالو ني دو سي سور ما عندوش خوت وبنات كي سو ليس سوبوزي يعني كنفترضوا انه كي سو ليس سوبوزي بما انه ما هضرنا على خوت ولا هذا دونك qu'il était fils unique et qu'il n'arrivait pas à se faire des amis وانه قال لنا ما قادرش يدير لي زامي انه هما عندهم دي زونيفير يعني كل واحد عايش في دي زونيفير ديالو يعني دي زونيفير ديفيرون دونك باسكو il est le fils unique حيت هو لو فيس unique اللي عب وحدو اللي ما عندوش خوتو كيحس بهاد لو سونتيمون. relever les expressions montrant que le narrateur s'opposait au petit
aux autres petits garçons. كتجبد دليل من تكست كيمونطخون كيبين ان لو ناراتور سوبوزي، يعني معارض لهذاك، يعني ماشي بحال الاخرين، اوبوزي يعني العكس ديالهم، كل واحد وشنو داير. دونك هنا فين قلنا nous habitons à des univers، هنا عندنا السؤال nous habitons à des univers différents. donc هاي nous habitons à des univers différents. Nous habitons des univers différents. Donc هذه la justification باش قال لنا j'avais un penchant pour le rêve، يعني هو متعلق بزاف بلو rêve. Puissance, je désirais que l'invisible m'admis à participer à mystère. Je désirais donc يعني كيتمنى l'invisible. دونك هذه لا جوستيفيكاسيون. وان لي كاماراد الاصدقاء ديالو ماشي بحالو، هي هذه مي بتي كاماراد دو ليكول سو كونتونتي دو فيزيبل، يعني هما عايشين في لو فيزيبل يعني الواقع. دونك كيستيون 7 quel était le trait de caractère du narrateur d'après ses expressions، يعني من خلال لي زيكسبرسيون اللي درناهم دابا شنو هو لو تري دو كاركتير، يعني شنو هو لو بورتري مورال ديالو، الكاركتير ديالو كيفاش داير هو من خلال هادشي اللي كان كيعاود لينا. دونك الكاركتير il était rêveur، il était يعني عايشة في الحلم، il était rêveur. Quel est le point de vue adopté par le narrateur؟ شنو هي لو بوين دو في؟ دونك الدرس ديال لا فوكاليزاسيون. وبالنسبه لا فوكاليزاسيون اللي هنايا عندنا راه واضحه، لا فوكاليزاسيون انترن كاينه في الرومو كامله، لا فوكاليزاسيون انترن. دونك ليكستري 4 شنو هما لي زيليمون اللي فيه، يعني علاش كيهضر لنا هاد ليكستري هذا. دونك هاد ليكستري دونك هنا عندنا جوست ليكستري 5 انا كاتبه 4. دونك جو نافوار جامي مي لي بيي، دونك هنا كدرينا على لو بان مور، كدرينا على الحمام باش مشى ليه وما كانش كيعجبو لو بان مور، انه بالنسبه له ان انفير، بالنسبه له هو بحال الجحيم هذاك لو بان مور. وكيشوف وكان كيوصف لنا لو بان مور هذاك السطوله كيفاش الناس كيفاش لابسين. دونك سي اونيفير دابور ديكري كوم ان انفير، بالنسبه له هذا لونيفير هذا هاي ان سونتيمون دو ماليز، اللي ما كانش في راسو مرتاح اليز، مي لو كونترير ماليز مون توجور امبيشي دون فرانشير لا بورت، يعني ما كانش كيقدر يمشي لا بورت. لا ديسكريبسيون عطانا لا ديسكريبسيون انورم بالوشون دي كافتون دي منصوريه. دونك هنايا عندنا لو شون ليكسيكال ديال لي فيتمون لي زابي الحوايج، دي بونطالون دي هيكس غونسوا. دونك هنايا عندنا لا ديسكريبسيون دي زابي. دونك نعاودو سيت اونيفير، يعني هاد لونيفير العالم ديال لو بان مور الحمام اللي كان كيمشي له. بالنسبه لو ناراتور ان انفير، يعني cette image d'enfer continue d'habiter le narrateur à l'âge adulte، يعني هو وصل يعني هو adulte وباقي كيحس بان لو بان مور بالنسبه له شي حاجه يعني enfer. je me sentais plus seul que jamais، يعني كيحس براسو plus seul، يعني كيحس براسو عا بوحدو اكثر من اي وقت. j'étais de plus en plus persuadée que c'était bel et bien l'enfer، يعني هو كيقول l'enfer بالنسبه له احسن من الحمام، يمشي l'enfer يعني جهنم احسن له من الحمام. دونك شابيتر نيميرو 5 انا ما كتبتش التكست ديالو، ولكن علاش كان كيهضر لينا ليكستري نيميرو 5 يعني اخر واحد، لا ديسبيت اونتر رحمه الى لا زبيده، يعني رحمه ولا لا زبيده كانوا كيدابزوا. دونك عندنا واحد السبب ديال لا ديسبيت شنو هو. دونك لا ديسبيت اونتر رحمه اي زبيده اكوز دو كوا. دونك هاد لا ديسبيت هادي علاش هما كانوا كلهم عايش في دار وحده، دونك عندهم داك الكولوار صغير، كل وحده كانت مخصصه النهار ديال الصابون ديالها داك ليسيف ديالها. هي جات رحمه صبنات في لو لاندي يعني ديال لاله زبيده، تما بقات عندنا لي ديسبيت كيتعايروا. دونك هذا هي السبب ديال لا ديسبيت هو ليسيف. دونك سي pourquoi ou bien si je vais vous poser la question, c'est pour quelle raison ou bien c'est quoi la raison pour laquelle ces deux femmes disputaient، يعني شنو هو السبب. السؤال كيتحط بحال هكا
Donc, ils n'avaient la cause, la cause principale, ils n'avaient pas un endroit où ils peuvent mettre ces lessives. يعني ما عندهمش فين يوضعوا داك الليسيف ديالهم اللي هما مقسمين نهارات، كل نهار ديال وحده. C'est-à-dire un tour de rôle، يعني كل وحده والدور ديالها. Donc chacune de ses voisines consacrait un jour pour sa lessive. وحده كتكونساكري le jour. C'est-à-dire le tour de rôle le tour de rôle de لالا زبيدة. il n'a pas respecté، ما تحترمش من طرف رحمة. C'est-à-dire le jour de sa voisine. Le lieu فين كان هادشي في دار الشوافة. Le temps le lundi. Donc بالنسبة le temps lundi 20 octobre 2020. Les personnages سيدي محمد. Donc هنا عندنا le temps. Donc بالنسبة le temps هو le lundi. نجي نكتب lundi سهيت وكتبه lundi والتاريخ حتى ديال lundi. بيرسوناج سيدي محمد رحمة إلى لا زبيدة. دونك هادشي اللي بالنسبة هنا الشون ليكسيكون. لو ريجستر دو لونغ، هذاك النيفو دو لونغ اللي كانوا كيهضروا به، كانوا كيهضروا فاميليي. علاش كانوا فاميليي هي الدارجه؟ حيت كانوا كيسعيروا. ايوا كاين عندنا كورون. لي سونتيمون بالنسبه للناراتور كان كيحس بلا بور، الخوف بداك المعيول اللي كانوا تيسعيروا. لي شون ليكسيكو يعني المصطلحات كلهم اللي كانوا عندنا الحق الداري ديالاش ديال لا فولغاريتي، يعني السوقيه، يعني شي حاجه كانت يعني المعيور لا فولغاريتي ولا لي سيف باش يهضروا على السطوله والحوايج. دونك شون ليكسيكال ديال الصبين.